راح نجيبوا الكبش تاعنا. OK، سالتوني خبيب كيفاش كان العيد في تركيا. بسم الله والله اكبر. هذا العام غريب الاطوار، تحط يدك في يدو وتطلع هكا. وكيما كان الحال صورت لكم لحظة بلحظة قبل وبعد العيد، وتشوفوا الخرجه اللي درناها مع بعضنا انا وصحابي الجزائريين. يومين قبل العيد رحنا شفنا الكباش، بعتونا عند واحد معروف هنا في اسطنبول، قالوا لنا عنده كباش قوة. ايا بدا يحوس في الاول يسالك يقول لك شحال كيلو تحتاج، هل متوسط صغير ولا كبير، وكي يجيبوه لك يحطوه لك فوق الميزان باش تشوف مباشرة شحال راهو يوزن. كان هنا يحطوا اللي مبيوعين، وهنا اللي مازالوا ما تباعوش، وهنا كاين الابقار. الله يبارك شوش كبار. شوف هذاك هنا في تركيا عندهم هذه العقلية، كي تجي راح تشري تساوم، كي تساوم تحط يدك في يدو وتطلعو هكا، تتقول هو يقول تتقول هو يقول حتى تطيحوا في السعر المناسب. حنا اخترنا هذا فيه 49 كيلو ويبيعوا بالكيلو، الكيلو 33 ليرة. فيه ناس يحسبوا لك سعر القطع وكل شيء وحده لحوالي 70 ليرة حتى 60 ليرة، لكن هذا تفاهمنا معه انه كل شيء يكون داخل فيه. ليلة قبل العيد خرجت نشري لقيتها مخلطه بالاحتفالات، ومن بعد كي سالت فهمت انه فريق الحي ربح وطلع للدور الاول التركي الممتاز. يعني العام الجاي راح يعودوا يلعبوا مع الاندية الكبرى. الحاجة اللي حيرتني يحتفلوا كيما عندنا في الجزائر. تحيا الجزائر 1 2 3 فيفا 1 2 3. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. صباح الخير عليكم magnificos people. اليوم صبحة العيد، كل شيء هذا عندي. تخيل حياتك كاملة تفوت العيد في الجزائر بعادات وتقاليد مختلفة، وفجأة يتبدل عليك كل شيء. حقيقة عيد هذا العام مختلف جدا، مش كيما العياد اللي فاتوا. احنا عندنا هذيك لما تكمل مصلاة تدور الشخص اللي قدامك الاول بعد تقول له عيدك مبارك خويا كل عام وانت بخير، تعرفوا ولا ما تعرفوش، المهم انك تقول له عيدك مبارك. هنايا هذا العام غريب الاطوار، ما تقدرش دير هذه اللقطة، من بعيد برك تقول لهم İyi bayramlar اللي معناها عيدك مبارك. وبخصوص الصلاة هنا في تركيا عندهم مده طويلة هما فاتحين المساجد، مدايرين هاد stickers هنايا باش ينظموا الصلاة، باش يخليو social مسافة كما يقولوا، مسافة الامان بين كل شخص وشخص، وهذا الشيء اللي ساعدهم انهم يخليو المساجد مفتوحة ما لقاو حتى مشكل في هذا. عيدك مبروك، عيدك مبروك. OK magnificos. بعدها تنقلنا للمكان اللي شرينا منه الكبش واللي فيه يذبحوا ويقصوا ويديروا كل شيء. Kurban day today and many people now here for cutting the kurbans for the gods for belief. الان راح نجيبوا الكبش تاعنا رقم 50. Hoş geldiniz. كاين ناس تشري العجوله ويتقاسموا القسمة تاعهم، وكاين اللي شراو الكباش كيما احنا، كل واحد والرقم تاعو، كي تجيك الدار يعيط. الله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله والله اكبر. وكاينه حاجة حيرتني هي هاد الماشينه. تخيل حياتنا كانوا حنا نسلخو ها بالعقل، هاك طيرت له طرف اللحم ازرب قبل ما يبرد. الماشينه هادي دور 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 يجبد لك الجلد كيما ما تتعب ما والو. والان رانا ماشيين فيها في رحله هنا في بلاصة مش بعيدة على اسطنبول، راح نفوت عند صديقي جلال نهزو. هنا وصلنا، هاي دار جلال هنايا. كيش عيدك مبروك خويا، كل عام وانت بخير، سنين دائما في الجميع. الشابة في العيد في اسطنبول ال calme هذا تلقاو وين تقاري. اي شوف واش حكمتو يدير، حبس هذا وين شفتو في انستغرام. اي ما دير جنب، اي حكمتهم. اي روح زيد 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 طلع زيد زيد زيد، خلاص خلاص زيد يبلوكيو لي انستغرام. ورايحين جلال سيكدا ولا مستغانم؟ انتم وين موالفين تروحوا في الغرب؟ هاي راهم مستغانم معاك، دوك ناس مستغانم في les commentaires وهذا تاعنا. وهران ثاني. وجهتنا كانت مجهولة، قلنا غير نمشيو ومن بعد نلقاو بلاصة نقضيو فيها اليوم. هنا l'essence في تركيا غالي بزاف، 1 لتر ب5 ليرة، بدراهمنا احنا في الجزائر واحد 12,000 ولا 13,000. فمثلا 50 ليرة دارت لي 8 لترات، يعني 50 ليرة اللي نديرو بها احنا plein في الجزائر نعمرو الاخر دارت لي غير 8 لترات. OK، دوكا رانا وصلنا ال destination تاعنا، وصلنا لاصدقائنا اللي راح يروحوا معنا. ثلاث اصدقاء خموا شوية قبل ما ينزلوا شكون راح يكونوا. واحد فيهم دائما تقولوا لي ديرنا فيديوهات مع فلان، ديرنا فيديوهات مع فلان. سنخلطه مش répondi. والان اقدم لكم، السلام عليكم خويا العزيز، واش راك؟ لاباس بخير ولا؟ نعم، انت بخير سنين دائما اغفر الجميع. غفر لنا ولكم ان شاء الله. امين. واش راك؟ وراح واش camping؟ ماكش على بالي نبني camping يا والله ما على بالي. كي قلت لك. لا لا لا، خدام بالي شغل pique-nique هكذايا وسمويكم تقلبت الايه، normal كيما جاتنا improvisé هنا تما راح دوك نجيبو دوزان وسمويكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمع، راه نديرو camping ماشي pique-nique. ها نديرو camping. مبروك، كل عام وانت بخير سنين دائما اغفر الجميع. ها ايه، ما ديرش بيا سبه قول. القصة الاخرى قال لك ساحوري انا ما نباتش في الارض، نبات في l'hôtel. التفسير تاعك دار دراهم. عملية جراحية في ظهري. وراني مريح دركا، نقدر نروح l'hôtel. علاه نغبر روحي؟ حاب يقول لكم كيما هكذا كريمي كان مغبون وكاع كان يسمى دركا. صايدتك البارح، علاش ما قلتليش الهضرة هذه؟ قلت لك البارح راهم كومبيو. ها قال لك نعطيك. هذا معنا. ما تقلش، صباح ندخلوا حنايا. وهنا بداو مناوشات تاع جماعة جزائريين. راك تعرف العقلية، لازم قبل ما يمشيو في رحله يخلطوها بين بعضهم. راه نروح ندخلوها هكا خفيف ظريف، نشعلوا النار، ناكلوا اللحم. ندخل صباح. لا، مش رايح نجا ال camping، رايح نجا نديروا المشويه برك وندخلوا. كي نكملوا كاع. نجيبوهم. يا برك، هيا برك، يا ربي يعيشك يا ساحور، يا ربي يعيشك. هيا جماعة، كيف درام l'hôtel كيف؟ سير كان باغي يبات في اوتيل، معليش روح سهر معنا وشي يولي في طاكسي بدرام l'hôtel. 150 ليرة تاع l'hôtel، رجع بها وحدك، رجع بها في طاكسي. ما فهمتكش، لبست وجدت روحك ومن بعد قلنا ما نروحش. هيا. هي هاي راه نشويو، هاي راه نشويو. كيش جيت ب sac à dos برك. شحال كاع مازال ما جا. هادي جيت sac à dos. هيا مليح هكا. اي هيا برك، هيا. هيا. يا باب الله يعيشك. عيب عليك 4. ورايح. عندنا ما نقدش نبات ضيعت يا ما فهمتش انا. ما نقدش نبات. كي تقعد انا في كرسي ولا ما نقدش نبات. علاش فين باتوا؟ يا ما نقدش، راح تباتوا عندنا. شدنا خويا. يجي معنا نروحوا في الليل برك، احنا ماناش حابين ما يجيش. قول لي ما نباتوش. ها قال لك مرة نباتوا. ها نروحوا نسهروا نجيو على 3 تاع الصباح. هاي جا زعوري، يا قنعناه قنعناه. تضحك، مش تضحك. وجا. يا صاحبنا البوب قبل باش يجي معنا. السلام عليكم. بصح قلنا له حاجه، قلنا له راه نوليو في الليل. هي الحق قلنا له غير باش يجي معنا، حابين في الليل نسيوه، نلعبوا له اللعبة اتبرك يركح لنا وما يفيقش بينا. يا ربي وتصلح. ايام بعد حبسنا، شرينا الادوات اللي نحتاجوها في طريقنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صحيح. هاو الماء. الماء هو الحياه. اش كدير؟ ياه، سبحان الله. حبسنا هنا في المزرعة هذه تاع دوار الشمس، اللون الاصفر تاعو هذاك مش normal، خاوي يضرب فيها الصور. OK. يو وصلنا لواحد البلاصه، في الاول عابك ما خلوناش، قدام عائلة عندهم ديار هنا، قالوا لنا ما تحبسوش هنايا، كملوا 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 حتى تلقاو طابله طابله، دوك نعتالكم ما تفهموا والو. ها هنا البحيره، ها كاين الناس اللي قاعدين، ومنا ورا هذيك البحيرة كاين البحر الاسود. كوزينه هذه normal، شوف بالمسماره. كي طليت على قلبي كي جبت هذا ربي. اش قصدك ريزرفيتها؟ والله كنت ناوي. اش قصدك ريزرفيتها؟ هالك ما كناش غنشري واحد نهار bon. اش قصدك صحوري راح يدي الاخرى وانا ما نقعدش عليها؟ كثر خيرك حبيبي. اوه اوه رحمة ربي. جبت هذه باش نقصو بها الحطب. خليني نوقف عليها هذه. توقف عليها؟ انا نعطيوها له. يديروا له لحنا. هذه البلاصة اللي راح نحطوا فيها الماكلة، وهنايا نطيبوا كيما هذه نمشوها هنايا. اضرب. رانا نصبنا الادوات تاعنا. ايوا هنايا دارها لنا جلال. عجبك الكاطو؟ عجبتني البلاصة، المكان بالكاطو بالقعده. القهوة. خرج خرج. ايه القهوة تاعي. حبات. قهوة جزيريه. دوك نحيلك جزيريه. وبنتها هايلة. اوه يه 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 يه. جلال المطر. حبيت نقول لكم بلي راني مع وحوش، مع احتراماتي على بالهم هما. ما تعرفونا ما نعرفوك بعد. هذاك اللي عصير الاصلي. هذه حاجة مليحة بزاف تعاونكم لما تشعلوا النار. الحاجة المليحه الثانية هو كاين الريح في هذا المكان اللي رانا فيه. جمال ديما يرقد. دوكا l'équipe النار تحرقت، خاصنا نهزو الجمر هذاك نحطوه في الشوايه تاعنا. حط هكاك تعرف شوية، طلعنا درنا upgrade. الجهة هذه اللي هنا نحطو فيها مطارق، وهذه الجهة منا تاع les steaks ولا. هذاك نسينا حاجة مهمة جدا واللي هما مطارق. شوا مسيو صاحوري لقانا واش غادي نديرو صاحبي؟ نديرو هادو مطارق تاع البرية. شوف فيديو هذاك تاع طرابزون قلت لكم المطرق تاع البرية. مطرق تاع البرية. ها هذا هو. دوك نمطيوه نحيلو هذاك الغلاف اللي من الفوق. الله يربح خويا العزيز. كاع تحس بلي راك في الغربة ولا والو؟ من غربه تركيا غربه. ماشي غربه. واش تقول للناس اللي حابين يهاجروا؟ كاين اللي تخرج عليه وكاين اللي ما تخرجش عليه. خرج وشوف، تقدرش décider وانت في الجزائر. يقول لك ما نقدرش نعقب العيد بلا العائلة وما نعرف واش. شنو نقول لك، لازم تجرب. كي ما تجربش في الدنيا ما تقدرش تقول انا ما نقدر وما نقدرش. تجرب باش تعرف لكان تقدر ولا ما تقدرش. تمنيت تكون كنت في الجزائر تعقب العيد ولا هنايا ما عادي؟ كنتش حاسب باللي نقدر، بصح كي جات حاجة plus forte que nous si t'oblige عليك دير حاجة تلقى روحك بلي تقدر دير شحال من حاجة انت كنت حاقر روحك بنقدر وما نقدرش. الانسان لازم يخرج من ال confort zone تاعو. هذيك مرات تقول صح تقول محال نفوت العيد بلا العائلة، والعيد مع العائلة هو كل شيء، هو صح هو كل شيء، لكن مرات لا غالب باش توصل لواحد البلاصة لازم تفوت على نقاط اللي يخليوك توضر حوايج وتكسب حوايج. السماعيل راه قايم بالكوزينه. ديناها واجدة على كل حال. واش رايك في العيد برا؟ والله c'est la première fois نعقبوا بعيد على la famille وبرا الجزائر، الحمد لله كما راكم تشوفوا رانا خاوه في بعضنا كامل des Algériens، ما يحسلهاش الواحد بزاف بزاف. هي صحيح شغل كاين différence كبير، نفس الوقت ما تحسلهاش بزاف، افهموا. كتبوا لنا في التعليقات انتم رايكم الناس اللي راهم في الغربة، كتبوا لنا في التعليقات كيفاش فات العيد تاعكم، وهل تنصحوا الناس انهم يجربوا هذه التجربة يبعدوها العائلة ولا. ما شاء الله ما شاء الله، شو المطر كيفاش ولا. شوف شو مطرك البرية تاكلوا ما تزيدش تاكلوا راه 4 ايام، 4 ايام بالضبط، وهذا ينحي الكورونا على بالي. ما لازمش تاكلوا هكا، لازم تاكلوا بالعكس. هي محال دير عبسة كيما هذه وما تستحملش، لازم تروح بصبعك مضروب بيدك منا مجروحة. OK الخوا طاح الليل تقريبا، راهي واجدة جلال راه يستنى. شوفوا القمر كيفاش اقلب هذا، ما تعطيه تحطوش direct بعقلك خوف. هاي يديروا له لحالنا. طرق البرية. الله الله، بصحتك بصحتك الصحة. وهكا نكونوا طيبنا المشوي تاعنا كيما يلزم، والحمد لله على هذه النعمة اللي خلاتني نتلاقى مع خاوتي ونحتفل معاهم بهذا العيد رغم كل الظروف. ونتمنى نتوما تاني قضيتوا عيد مليح العقوبة للعوام الجاية ان شاء الله، وربي يحفظنا ويبعد علينا البلا. جيكم معاهم. شوفوا على البلاصة هذه بدينا بها بالصباح، دار رايو وجابنا رجعنا في الليل. معليش خلي الشمس تطلع بعدنا. واش نديروا له؟ واش نديروا له جلال؟ نزيدو نجيبوه معنا؟ يطلع الصباح وبعدنا يطلع الصباح وبعدنا نديروا له حساب. قلنا في التعليق نزيدو نجيبوه معنا. تما فيها شو؟ واحد البحوري كان تما. خلي يروح من بعد ما نشرو فيه.